ولفنا نعيشو كل نهار تليفون تلفزيون، نعرفو الجو الايام الجايين، نسافرو في الطيارات وحنا مرتاحين، نكونو وسط البحر وناخدو الضوء فين نوصلو وقتاش نوصلو. هادشي كامل بمساعدة واحدة من اكبر الاختراعات ديال الانسان اللي هو القمر الصناعي. واخا الهدف ديالو في البداية ما كانش نهائيا هو هادشي. فاش كان تصيفط اول قمر صناعي من طرف الاتحاد السوفيتي في 1957، الهدف كان هو إدارة الأرض والنظام الشمسي ونفسه أمريكان شوية. ولكن قدر الإنسان عبر السنوات اللي فاتوا يطور من هذا الاختراع لمصلحته، وهادشي نتعرفوا عليه اليوم إن شاء الله في واش يو نو. باش نعرفوا مزيان شنو هما الاقمار الصناعيه، خاص نرجعوا للاصل ديال هذا الاختراع ونهضروا على الاقمار الطبيعيه. وباش نزيدو نفهموا غادي نرجعوا خطوه للور ونفهموا شنو كتعني بعدا كلمه القمر. القمر هو اي جسم كيدور على شي جسم اخر كيبان عليه، واحسن مثال هو القمر اللي كنشوفو بعينينا في الليل كاملين بينا، واللي كيتحسب واحد من اكبر الاقمار الطبيعيه اللي عندنا في النظام الشمسي. المهم ومنهم الانسان تانسبيرا باش يصنع القمر الصناعي. وبيناتنا واخا كيبان لنا القمر قريب وواضح، ولكن راه المسافه بيناتنا هي 384 الف كيلومتر، بحال الا مشيتي من طنجة للقويره 167 مره. دابا ملي عرفنا شنو هما الاقمار الطبيعيه نقدروا نفهموا شنو هما الاقمار الاصطناعيه. مورا مسات الحرب العالميه الثانيه، واحد السيد سميتو ارثور سي كلارك خدام في القوات المسلحه الجويه في الانجليز، كان كيعجبو بزاف القصص ديال الخيال العلمي. واحد النهار وهو مسكين كيتفرج بقى كيفكر كيفاش نقدروا وسط الحرب نبقى نهضروا مع شي فرقه اخرى اللي كاين شي بلاصه بعيده عليهم. وتماك قرر يكتب واحد الرساله لواحد المجله علميه مشهوره في الانجليز اللي سميتها وايرلس وورد، واللي كان لمح الفكره ديال القمر الصناعي، لكن ما كانش عطى واحد التحليل بالضبط. لقى الشباب بيدو الفكره ما كانتش واضحه، ولكن ليدي هي اللي كانت مهمه. ومن تماك العلماء بداو خدامين وكيتسابقوا على شكون غادي يصنع اول قمر صناعي، حتى ل 4 اكتوبر 1957 فاش الاتحاد السوفيتي اعلن راه غادي يصيفط اول قمر صناعي للفضاء. العالم كامل كان مصدوم من هذا الاختراع، شي حاجه اللي غريبه بزاف. وباش كلشي تيق راه داروا هذا الانجاز هذا، اضطروا يصوروا كلشي لقاش داك الساعه ما كانش قمر صناعي باش يطلقوا البث المباشر. المهم موراها ملي اغلب الدول شافوا الانجاز اللي دار الاتحاد السوفيتي، قرروا باش حتى هما يصيفطوا القمر الصناعي ديالهم. امريكان، كندا، الطليان وحتى المغرب. المغرب كان رابع دولة عربية وثاني دولة في افريقيا اللي صيفط القمر الصناعي ديالو في 2001. وهذا ما كانش اخر قمر صناعي اللي صيفط المغرب، موراها جاو جوج اخرين، القمر الصناعي محمد السادس في 2017 والقمر الصناعي محمد السادس في 2018، ومشاو كامل بيوم بهدف اعاونه المغرب على مستوى الفلاحه ومراقبه الحدود وبزاف الحاجات اخرين. Mohammed 6A satellite is on its way. وهادشي كاين اخوان في الحلقه الاولى ديال واش شنو. نتمنى نكون وصلنا لكم شنو هو القمر الصناعي والمفهوم ديالو، ونتلاقاو في حلقه اخرى الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.